السلام عليكم، كي دايرين خوتي خواتاتي؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير ولقاكم هذا الفيديو بخير ان شاء الله، حنا وياكم جميع المسلمين والمسلمات كاملين باذن الله يا رب العالمين. فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله، وايام الله كاملة مبروكه علينا وعليكم. بغيت جيت نحضر معكم هذا النهار الغدا ديالنا خوتي خواتاتي. تما عندي البربه غسلتها ودرت هذا المسلاق، وهنايا عندي اللوبيه خضراء راني نقيتها وغسلتها وحطيتها تما، وراني نقطعها على هذاك الشكل وغادي نديرهم ان شاء الله كما غادي تشوفوا معايا. غادي ندير كلشي في الكسكاس هذا النهار الا الروز غادي نطيبه. المهم خليكم مع الفيديو ما تمشيو فين، فيديو كيبان لي جا طويل شوية كنعيت ما نخفف فيه، نديرها مخفف ولكن مع داكشي اللي عطا الله جا طويل. وهنا الجلبانه كانت عندي جلبانه جبتها من الثلاجة ودرت لها شوية د الملح ودرتها في الكسكاس، وحتى ديك اللوبيه درت لها شوية د الملح ودرتها في الكسكاس. وهاد الزروديه حتى هي راني كنقطعها على هاد الشكل هذا وغادي نديرها في الكسكاس، ودرت لها عاوتاني شوية د الملح ودرتها. الفيديو كيجري وانا كنجري وصافي. واللحم ديالي عندي مقلص، المهم مبرد ما بقاش مقلص كما كان، جبته من الثلاجة درت له تما شوية القرقوم وشوية د الحبة الكحله والملح وشوية د الماء وصافي. وغادي نديرها هنايا، درته هنايا طاب، درته طاب تما مع الخضرة ورجعته مع الروز، وهنا كنغطي لهم بالميكا وغادي نديرهم يفوروا يطيبوا صافي. وهنا عندي جوج حبات بطاطا، وحده صغيرة وحده كبيرة، قشرتهم ونقيتهم وكنقطعهم على هذا الشكل هذا عاوتاني مدورين صافي. وواحد القرعة الخضراء عندي عاوتاني حتى هي نقيتها كنقطعها مربعات ايوا صافي. وغادي نديرهم يطيبوا، درتهم حتى كانت المهم كانوا اللوبيه وديك، وهنا درت لهم شوية الملح. ديك اللوبيه نتوما عارفين اللوبيه وزروديه كتشد شوية د الوقت، هي هذيك درتهم يطيبوا الجلبانه. وهنا صافي كنوري لكم الروز ديالي ما كانت طابت لي الخضرة، طيحت الروز ديالي طيب في ديك الماء اللي طابت فيه الخضرة، وزديت معاه ديك اللحم رديته طيبته معاه، ديك اللحم رديته طيبته معاه باش يتلاقي شوية د البنه وصافي. المهم هو هذا الروز ديالي، والفيديو هنا ما زرتش شفت ما غاديش ولكن هو الفيديو جاني طويل ولكن غير قبلوا عليا وصافي. وهنايا ما زربتوش ايوا صافي. وهنايا كان الروز ديالي كنديرو في هذا ال moule نتاع الكيك وغادي نقدمه، ودرتو في هاد الشبيكه هذه حتى المهم البنات ديك الشبيكه صدقت لي ما شاء الله عليها، هي والبسينه ديالها اللي جبت ديك النهار مرجان ما شاء الله عليها، والله العظيم لا صدقت لي واحد الشبيكه غزاله وكنحتاجها بزاف الصراحة الله. ايوا صافي. وهنايا كما قلت لكم كندير ديك ال moule نتاع الكيك وباش نديرو ديكور وصافي. ما نكذبش عليكم ما رانيش نعرف ندير ديك الديكورات في الماكلة، ندير هذه راني عاد نتعلم، قبلوا عليا وقبلوا على الفيديو ديالي وصافي الصراحة الله. المهم حنا كاع كنتعلموا كاع حتى واحد ما كينزاد معلم اخوتي خواتاتي، يكذب عليكم كذاب الصراحة الله، حتى واحد ما كينزاد معلم، كلشي كنتعلم كلشي، اي وحده هذا كيتعلم هذا. ايوا نطلبوا الله يوفقنا كاملين وصافي. كنضغط عليها هكا بديك تاع الكاطو حتى هي. ايوا عندي هنا الطبسيل، قلبت الطبسيل على ال moule كما شفتوا معايا، قلبته بحال هكاك. ايوا صافي. وخرج لي واحد الروز واحد الديكور فيه ما شاء الله صراحة الله. ايوا صافي. ايوا ها كما شفتوا معايا. المهم جا الروز ديالي جا عند واحد الديكور نقولوا زين الصراحة الله. ايوا صافي. وكنعدل ديك اللحيمه عدلتها في الوسط عاوتاني، اللحيمه ملي درتها مع الروز صافي ولات بحال اللي بيضة البنات وميره طايبه. المهم طابت جوج مرات اللحم. ايوا صافي. وتما البطاطا ديالي وديك القرعة الصغيرة الخضراء. ايوا صافي. وكنقدم الطبق ديالي على هذا الشكل هذايا. المهم. هذا هو الطبق الصحي البنات، وصحي وهذا اللي كينفع في هذا الصيف الصراحة. الله هذا خفيف هذا الصيف، كما عارفين هذا الصيف الحرارة وكتكون الحرارة ما تصوروش، الانسان غادي ياكل شي حاجة ثقيلة ما كتجيش بصراحة. حنا الماكلة اللي كنديرها كتبقى لي بصراحة، كناكلوش بزاف، ولكن ما كندير هاد الماكلة كناكلوها. ايوا صافي. ثم درت واحد شوية د الملح ودرت شوية د الزيت، زيت زيتون ما بقات ليش، ما انا كندير زيت زيتون لكن كملت لي بصراحة الله. صافي درت تما مغروفه نص نتاع الزيت والخل، شوية د الملح، تما ديك قطعت تما الخيار وواحد المطيشه والبصله تما قطعته. ايوا حتى هما غادي نديرهم تما المهم. ايوا صافي. وما تمشيو كما قلت لكم، ما تمشيو فيه، ما تمشيو فيه، تفرجوا الفيديو كامل جزاكم الله خيرا. كتبان لي المشاهدة قليله هاد الايامات، ما عرفتش واش غير عندي ولا حتى عندكم نتوما اخوتي خواتاتي. فضلا وليس امرا تفرجوا الفيديو كامل، يرحم والدين ومردوده ان شاء الله. انا ما كنسى حتى شي حد، راني ندخل عندكم كاملين نتفرج فيديو ديالكم كامل، كنتفرج فيديو كامل. انا ما يمكنليش ندخل هكا الفيديو ونتفرج فيه غير نص ونخرج، ولكن بحال ال live غادي ما نكذبش عليكم، ال live كنتفرج هكا ديك الساعة ولا نص ساعة كنعيا بصراحة الله، كنعيا حسا ما يمكنش تبقى بزاف في ال live. ال live طويل كيديروا، كاين الاخوان كيديروا ال live طويل، ما نبقاش نبقى فيه بزاف، ولكن ما كنتفرج هكا فيه بلا ما هذيك، كنحط التليفون ونخليه كيكونوا ال live كيكونوا كملوا ال live، كندخل هكا كنتفرج، نحط التليفون ونخليه يخدم وانا كندير صلاحي. ايوا نطلبوا الله يوفق الجميع يا رب العالمين. والناس اللي دخلوا جداد مرحبا والف مرحبا بكم اخوتي خواتاتي، ومردوده ان شاء الله. نتوما ما غاديش نساكم، واخا يشوفوا غادي يفوت النهار ولا ما دخلتش لعندكم، غادي ندخل لعندكم، غير ما تقلقوش، ندخل لعندكم نتابونا عندكم ونتفرج فيديوهات كاملين، ولكن ماشي تدخلوا لعندي نهار صافي ما ينحط فيديو. انا الناس اللي كيدخلوا لعندي كندخل لعندهم وكندير لهم abonner، وفوقاش ما كيحطوا هكا شي فيديو كنتفرج في الفيديوهات ديالهم، فوقاش ما يحطوا الفيديو كنتفرج في الفيديو، كيعجبني بحال هكا. ما يعجبنيش الانسان دخلت لعندها نهار ولا صافي ما غاديش نعاود ندخل، صافي راني تفرجت في فيديو واحد. ما خصناش نديرو هكا خوتي خواتاتي بصراحة الله، والله يوفقنا ربي كاملين، واللي عنده شي حاجة خاطر يعطيها له ربي فيما اقرب ان شاء الله. ايوا صافي نخليكم مع الغدا ديالنا هاد النهار. المهم ما درت لا مرقه لا والو، درت هكا تغدينا هكا الصراحة الله، وكنا منا تبارك الله الخير عاد باقي فيه الصراحة. كما كنقول لكم انا دائما الماكلة كندير بزاف، وسبحان الله كيمشي يدغ على بزاف، والله الا كيمشي يدغ على بزاف الصغور ديالي. ايوا الحمد لله على كل حال. المهم الماكلة ما تضيعش وصافي، نطلبوا الله يغفر لنا ذنوبنا ووفقنا ربي كاملين، اللهم ربي امين. وتما صافي كندير لها ديك البصيلات هكا كنفرقها، والخيار ما حكيتوش، موالفه نحكوه على حساب راجلي، هاد النهار ما حكيتوش بصراحة الله، وما اكلش منه مسكين والله الا ما اكلش، وقع فيا الحال بصراحة. قلت ما حكيت انا الروز ايوا الخيار، ايوا معليش مرة اخرى ان شاء الله. درت غير نص نتاع الخيارة. ايوا صافي. وكان باقي لي تما شوية د اللوبيا غطيتها، وباقي تما شوية د البطاطا. المهم جا واحد اش غادي نقول لكم، جا المذاق واخا الشكل ديالو كيبان لكم شوية زعما، ولكن المذاق رائع. كيبان لي الفيديو كمل. مع السلامة، خليت لكم.